تخيل إنك رجعت بيتك دلوقتي، قفلت الباب، شغلت التكييف، حطيت موبايلك للشحن، كل حاجة حواليك اتعملت عشانك وهتفضل شغالة كأنك موجود. بس لو اختفيت فجأة النهاردة بالليل من غير أي سبب، من غير حرب ولا كارثة، مجرد اختفاء، إيه اللي هيحصل لكل ده؟ الإجابة الحقيقية أغرب من كده بكتير. في أول 24 ساعة مفيش حاجة هتتغير، الكهرباء هتفضل شغالة، المية هتفضل جارية، بس بعد كده كل حاجة بتعتمد عليك من غير ما تحس هتبدأ تنهار. الباحث ألان ويزمان قعد سنين يدرس السؤال ده بالظبط، كتب كتاب اسمه العالم من غيرنا، وسأل جيولوجيين ومهندسين وعلماء بيئة سؤال واحد بسيط: لو اختفى الإنسان بالكامل إمتى هيختفي أثره؟ الإجابة اللي وصلها صدمت حتى العلماء نفسهم. خد مثلا مدينة زي نيويورك، تحتها مترو ضخم وأنفاق وقنوات مياه، المضخات دي بتشتغل 24 ساعة عشان تمنع المياه الجوفية إنها تغرق النفق. من غير حد يشغلها المياه هتبدأ تدخل بعد يومين بس، خلال سنتين الأنفاق هتغرق بالكامل، خلال 20 سنة الشوارع فوقها هتبدأ تنهار لأن الأساسات اتبنت على فراغ ما بقاش موجود. سؤال بسيط ممكن يكون مر على بالك ومحسش بيه: البيوت اللي حواليك لو محدش صانها هتفضل واقفة قد إيه؟ من غير تدفئة ولا صيانة السقف بيبدأ يسرب مية خلال 5 سنين بس، المية بتدخل الحيطان والخشب بيعفن والحديد بيصدأ. خلال 100 سنة أغلب البيوت الخشبية هتكون اتهدمت خالص. المباني الخرسانية أصعب في الانهيار، بس حتى هي مش هتصمد أكتر من 300 أو 400 سنة قبل ما الطبيعة تاكلها بالكامل. بس في حاجات تانية غريبة هتفضل موجودة لفترة أطول بكتير من أي حاجة تانية عملها الإنسان. خد مثلا البلاستيك، مادة اخترعها الإنسان من أقل من قرن، بس الطبيعة لسه معرفتش تكسرها بالكامل. أكياس البلاستيك العادية ممكن تاخد من 500 ل1000 سنة عشان تتفك. زجاجات المياه البلاستيكية ممكن تفضل موجودة كقطع صغيرة جدا. ماكرو بلاستيك لآلاف السنين منتشرة في التربة والبحار، يعني كل كيس بلاستيك رميته من غير تفكير ممكن يكون موجود بشكل ما بعد وفاتك ب1000 سنة. ودي نقطة العالم الجيولوجي جان زالاسيفيتش قعد يشرحها في أبحاثه عن حقبة اسمها الأنثروبوسين. هو ورئيس فريق دراسة كامل من الجيولوجيين درسوا سؤال محدد: هل أثر الإنسان على كوكب الأرض واضح لدرجة إنه هيظهر في الطبقات الصخرية بعد ملايين السنين؟ الإجابة كانت نعم. البلاستيك والخرسانة وحتى نوع معين من الدجاج اللي بنربيه بكميات ضخمة كلهم هيسيبوا بصمة في الصخور تبقى واضحة لجيولوجي بعد 10 مليون سنة، نفس وضوح بصمة الديناصورات دلوقتي. فكرة غريبة صح؟ إن حاجة زي عظم الدجاجة أكلتها امبارح ممكن تبقى دليل جيولوجي على وجودنا أكتر من أي متحف أو تمثال بنيناه. وده بيودينا لسؤال أهم: المباني اللي إحنا فخورين بيها، الأهرامات، ناطحات السحاب، السدود الضخمة، هل هتفضل موجودة أطول من كيس بلاستيك رخيص؟ الإجابة للأسف لا. الأهرامات نفسها رغم إنها صمدت آلاف السنين كانت أصلا مغطاة بحجر أبيض ناعم لامع اتسرق وتاكل على مدى القرون. اللي شايفه دلوقتي مجرد هيكل داخلي، خلال ملايين السنين حتى الأهرامات هتتآكل بفعل الرياح والرمل وهتختفي شكلها الحالي بالكامل. السد العالي خرسانته هتتشقق خلال قرون قليلة من غير صيانة، والنيل هيلاقي طريقه القديم تاني. بس في استثناء واحد غريب جدا، حاجة صنعناها بإيدينا وهتفضل موجودة أطول من أي حاجة تانية على الإطلاق: النفايات النووية، المفاعلات والمخلفات المشعة اللي دفناها تحت الأرض في أماكن زي فنلندا وأمريكا، محسوبة عشان تفضل خطرة لمدة 100,000 سنة على الأقل. يعني الحضارة اللي هتيجي بعدنا لو وصلت لمستوى تكنولوجي عالي هتلاقي تحذيرات مدفونة بلغات ممكن متبقاش موجودة، بترمز لخطر ملموس لسه موجود من زمن اختفى بالكامل. سؤال ممكن يكون غريب عليك تسأله لنفسك دلوقتي: لو حضارة مستقبلية لقت الأثر ده هل هيفهموا إحنا كنا مين؟ الحقيقة إن أغلب اللي هيلاقوه مش هيكون المباني ولا الفن ولا حتى الكتب، هيكون حاجات بسيطة قوي: طبقة رفيعة من الكربون في التربة ناتجة عن حرق الوقود الأحفوري لقرنين بس، نسبة غريبة من عنصر كيميائي معين في المحيطات ناتجة عن التجارب النووية في الخمسينات، وطبقة كاملة من عظام الدجاج لأننا ربينا وأكلنا منه أعداد أكبر من أي حيوان بري في تاريخ الأرض. نقطة ملهمة فعلا هنا: كل الأشياء اللي بنفتخر بيها، الفن، العمارة، الاختراع، هتختفي أسرع بكتير من الأشياء اللي ما بنعتبرهاش مهمة: كيس بلاستيك أو عظمة دجاجة أو طبقة كربون. الحاجات اللي بنستهلكها من غير تفكير هي اللي هتحكي قصتنا فعلا لملايين السنين جاية. وده مش مجرد فضول علمي، ده مرآة بتوريك حاجة عن يومك النهاردة. كل مرة بترمي فيها كوباية بلاستيك مرة واحدة
انت مش بس بتلوث النهارده، انت بتكتب سطر في سجل جيولوجي هيقرأه حد او حاجه بعد وقت اطول من عمر الحضاره الانسانيه كلها. مش لازم ده يخليك قلقان او مذنب، بس يمكن يخليك تشوف الاستهلاك اليومي بعين مختلفه شويه، مش عشان النهارده لكن عشان الاثر اللي هيفضل بعدك بوقت مش هتتخيله. في الاخر لو رجعنا لسؤالنا الاول، رجعت بيتك، قفلت الباب، شغلت التكييف، تخيل انك اختفيت النهارده بالليل. مفيش حرب، مفيش كارثه، مجرد اختفاء. الحقيقه انك مش هتختفي ابدا بالكامل، جزء منك مش في صوره روحك ولا ذكراك، لكن في صوره ذرات وبلاستيك وكربون هيفضل موجود لملايين السنين جايه، طويل قوي، لدرجه ان كلمه اختفاء نفسها ما بقتش دقيقه. ودي نهايه الفيديو. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس لو عجبك محتوانا. كان معاكم حسين الهلالي، سلام.